بيبدأ فيلمنا في مطار بكولومبيا. ريان بيبص في موبايله وبيلاحظ إن واحد اسمه رابط قاعد يبعت له رسايل ورا بعض. ريان جه البلد دي علشان هربان من ديون القمار اللي عليه، فبيتجاهل الرسايل ويدور على تاكسي. لحسن حظه صاحبه المقرب مايك كان موفر له سواق مخصوص يجي ياخده، وأثناء المشوار السواق بيدي ريان ورقة مايك سايبها له. مايك بيرحب بيه وبيعتذر إنه مقدرش يقابله علشان عنده شغل النهارده، بس بيديه كود دخول البيت ويقول له خليك مرتاح واعتبر المكان مكانك. البيت طالع في نص الغابة وبيطلع ضخم بشكل مش طبيعي. ريان ومايك كانوا درسوا الطبخ سوا، فريان كان مستغرب ومبهور ازاي شيف ممكن يعمل كل الفلوس دي. ريان عمل لنفسه أكلة حلوة وجرب نبيذ غالي، وبعدها قرر يريح شوية. بالليل مايك أخيرا وصل واتحضنوا حضن كبير علشان ما شافوش بعض بقالهم سنين. ريان اعترف إن حظه ما كانش أحسن حاجة في شغله، وإنه اشتغل بس في أماكن صغيرة زي المطاعم البسيطة. أما مايك فاشتغل مع شركة كاترينج وسافر بلاد كتير حوالين العالم علشان مناسبات فخمة، وهو قاعد في البيت ده لحد الأسبوع الجاي، ومنحوه الوقت ده كله علشان يلاقي أحسن مكونات ممكنة. مايك بيعترف إن الفلوس حلوة فعلا، بس التعامل مع الأغنياء متعب وبيجيب صداع. تاني يوم ريان يعرف إن مايك اشترى عربية قديمة، ومايك يشرح له إنه اختار الموديل ده علشان يندمج وسط الناس وما يبانش غريب. ريان يفهم ده لما يروحوا البلد ويلاحظ إنها مكان بسيط وعلى قده. على الغدا مايك يكتفي بمشروب بس، إنما ريان يطلب وجبة كاملة. ومايك بيشرح له إنه ما عندوش عيلة، وإن وقت فراغه كله يا أفلام يا نودلز سريعة. بس في نفس الوقت مايك وحشاه الحرية دي والحياة البسيطة. وفي نفس المطعم ست اسمها أليس تيجي وتقعد تشرب معاهم. كانت شغالة في شركة كبيرة بس قررت تسيب الشغل وتلف العالم. أليس حابة تعرف مين فيهم الشيف الأحسن، فبيقترحوا عليها تروح معاهم البيت ويعملوا مسابقة طبخ. وهما بيطبخوا ريان موبايله ما بيبطلش رن مكالمات من رابط، بس هو مش عايز يرد. أول ما الأكل يبقى جاهز يعصبوا عينين أليس قبل ما تاكل. الأكلين عجبوها قوي، بس حست إن أكل ريان أحلى شوية. بعد ما ينزلوا يعوموا في البسين التلاتة يقعدوا يشربوا سوا، وأليس تعرف إن ريان خسر ساعة غالية قوي لمايك في رهان من حوالي 15 سنة ومش قادر ينساها لحد دلوقتي. بعد كده ريان بيجهز أكلة خفيفة، بس يلاقي نفسه لوحده لما مايك وأليس يمشوا سوا يقضوا وقتهم. تاني يوم الصبح ريان توصله رسالة من رابط بيقوله عندك 3 أيام تكلمني وإلا هنوصل لك بنفسنا. لما مايك بيرجع بعد ما وصل أليس للفندق، ريان يسأله إزاي وصل لكل النجاح ده. مايك يرد ببساطة ويقول مشيت مع الطيار وخلاص. بعدها بوقت ومايك في الشغل، ريان يكتشف إن صاحبه سايب اللابتوب مفتوح وبيانات البنك محفوظة. رصيد حساب مايك حوالي 2,000,000 يورو. وبالليل مايك يعترف إن شغله كله بيعتمد على النصب على ناس غلابة، ويبتدي يفضفض ويتكلم عن حال المجتمع وحال الكوكب، ويسأل نفسه باقي قد إيه على النهاية. ريان يفضل مستني أي فرصة يفتح فيها موضوع القرض، بس مايك يقوله إنه مبسوط قوي بوجوده معاه علشان ريان أول إحساس بالبيت يحسه من سنين. فريان يقرر ما يقولش أي حاجة دلوقتي. تاني يوم الصبح ريان يدور على مايك ويتفاجئ ويتصدم لما يكتشف إنه أنهى حياته. في الأول ريان ينهار شوية ويتعب نفسيا، بس بعد ما يفكر في اللي حصل يدرك إن دي فرصته إنه يستولى على حياة مايك. بعد ما يلف الجثة في كيس يتبع فيديو على يوتيوب علشان يغير باسورد اللابتوب، بس أول ما يقفل المتصفح الكوكيز تختفي، فما يبقاش معاه أي بيانات دخول. على فكرة لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك يا حبيبي وتشترك في القناة. ريان يكلم البنك علشان يغير البيانات، بس يقولوله لازم تيجي بنفسك وببطاقة تثبت هويتك. ريان يطلب بطاقة مزورة أونلاين بس هتوصل كمان 3 أيام. رابط يبعت له صورة أمه كتهديد، فريان يحاول يقنعه يديه مهلة كمان أسبوع على وعد بفلوس أكتر. في نفس الليلة ريان يعوم لحد نص البحيرة علشان يخبي الجثة. تاني يوم الصبح وهو في المطعم رابط يبعت له رسالة ويهدده تاني إنه هيقتل أمه. ريان يعرض فلوس أكتر، بس رابط مش مصدق كلامه، ولو ما وصلوش فلوس قبل بكرة بالليل الست العجوز هتموت. وهو في طريقه راجع وخلاص على آخره يكلم واحد صاحبه يطلب منه مساعدة، بس الراجل عارف موضوع القمار ويقفل عليه. لما ريان يوصل البيت يتفاجئ إن في عربية تانية واقفة، ويقابل إيميجين وموريس والاتنين فاكرينه مايك. يطلعوا شغالين مع شركة الكاترينج كمنظمين، ودي أول مرة يشتغلوا فيها ومايك هو الشيف. ريان ما يقولهمش الحقيقة ويستغل خبرته في الطبخ ويقعد يناقش معاهم تفاصيل الحدث، وده يخليه يمثل دور مايك من غير أي مشاكل. بيستغل الفرصة ويطلب عربون، وإيميجين تحول له الفلوس وهو محتاجها فعلا. كده ريان يقدر أخيرا يبعت الفلوس لرابط ويهدى شوية،
ويكمل كلام عن الشغل، بس إيميجين تتصدم لما تعرف إنه لسه ما اختارش المكونات، مع إن سبب مجيئه بدري كان علشان يعمل معاينة كويسة. الاتنين ياخدوا ريان وسط البلد علشان يراقبوا الناس، وإيميجين تقول إنهم محتاجين 2. ساعتها ريان يتصدم ويفهم إنهم يقصدوا 2 بني آدمين. عشوات مايك كانت دايما غالية قوي لأنه كان متأجر في السر يطبخ لحمة البني آدمين للناس الأغنياء. لما إيميجين بتلاحظ إن ريان متردد ومش مرتاح، تفكروا إن الشركة هتقتله لو فشل. ريان ما يبقاش قدامه اختيار ويضطر يوافق إنه يرجع الصبح ويمسك حد. بالليل ريان يحاول يهرب في هدوء، بس إيميجين وموريس مراقبين كل المخارج. إيميجين تفكروا قد إيه الشركة دي قوية، وإنه حتى لو عرف يهرب هيفضلوا ورا ظهره في أي مكان. تاني يوم الصبح موريس يصحي ريان وينزله وسط البلد، وهناك موريس يجبر ريان يختار حد. يبتدوا يمشوا ورا بنت صغيرة ومعاها جدتها، بس يضيعوا أثرهم لما يوصلوا لحي شعبي. ميكانيكي اسمه خوسيه يسألهم عايزين إيه، فالاتنين يقرروا إن هو يكون الضحية بدل غيره. موريس يتظاهر إن العربية فيها عطل، وخوسيه يدخل تحت العربية علشان يكشف على الموتور. ساعتها موريس يركب كاتم على المسدس ويضربه في دماغه من غير ما حد يحس. وفي اللحظة دي الستات اللي كانوا ماشيين وراهم قبل كده يظهروا ومعاهم الضابط جالو اللي كان سامع إن الستات حد كان بيراقبهم. لحسن الحظ الجثة كانت تحت العربية. موريس يطمنه ويقول له إنهم في مأمورية شغل ويديه الكارت بتاعه، فالضابط جالو يسيبهم ويمشيهم. وهما في السكة راجعين ريان يسأل عن الجثة التانية، فموريس يقوله إن واحدة كفاية علشان ما ينفعش يعملوا أكتر بعد ما البوليس شافهم. لما يرجعوا البيت إيميجين تكشف عن بدروم سري الجثة معلقة فيه زي لحمة عند الجزار. ريان ما يبقاش قدامه اختيار ويضطر يبتدي يقطع خوسيه زي حيوان مزرعة، وإيميجين بتأكد عليه ما ينساش اللسان علشان في طلب مخصوص عليه بره. فريق كامل بيجهز ويزين البيت علشان المناسبة. بعد ما خلصوا الذبيحة ريان دخل خد دش وفضل متأثر نفسيا باللي حصل. بعدها فتح البريد بتاعه، ولما فتحه لقى ديكور كده، ولما شاله لقى تحته البطاقة المزورة. ريان اتخض وجرى على العربية عشان يهرب، بس بالغلط دهس واحد من الجناينية. الحمد لله الراجل طلع سليم، بس موريس مسكه متلبس وبيفكروا ان الهروب معناه الموت. وهما بيرجعوا العربية مكانها ريان عارف ان موريس بقاله 5 سنين شغال مع الوكالة، فسأله ازاي مستحمل كده. موريس رد بكل برود وقال انا ما بحسش بالذنب ناحية الخنازير وانا باكل بايكون. وفي الاخر طلع ان شيف واحدة بس هي اللي عرفت تمشي من الوكالة، وده بس لان الوكالة نفسها سابتها تمشي. بعد كده ريان اختار ال4 اطباق اللي هيعملهم، ومرة تانية إيميجين فكرته ان اللسان كان مطلوب، فقرر ان الطبق الرابع يبقى لسان مش مطبوخ شرائح ياباني ومعاه حاجة باردة. وبالليل الزباين الأغنياء ابتدوا يوصلوا، وفي نفس الوقت وصل ضابط التحقيق رويز ومعاه جالو. خوسيه اتسجل رسميا كمفقود، مش بس ضابط في التحقيق، لا كمان لأنه عمه. والشهود قالوا إن آخر مرة خوسيه اتشاف فيها كان مع 2 أجانب. إيميجين بتسمح لهم يقعدوا يكلموا رايان، وريان حاول يكمل حكاية رحلة الشغل على قد ما يقدر. رويز حس إن في خرم في الكلام، ولاحظ كمان إن ريان اتلخبط أول ما شاف صورة خوسيه، مع إنه بيحلف إنه عمره ما شافه قبل كده. جاله هو كمان خد باله إن ريحة اللحمة في المطبخ مش طبيعية. رويز رفض يمشي غير لما يتكلم مع موريس، فإيميجين قالت لهم يرتاحوا شوية وياكلوا حاجة. ولما لاحظ إن بطارية موبايله قربت تخلص، رويز استغل الفرصة ووصله في الشاحن. الاتنين انبهروا قوي بطبخ ريان من غير ما يعرفوا إنهم في الحقيقة بياكلوا خوسيه. وإيميجين كمان قالت للضيوف إن البوليس موجود ولازم كلهم يمشوا على نفس الكدبة. بعد شوية موريس وصل مع آخر الضيوف ورويز بدأ يحقق معاه. موريس فضل متمسك بنفس القصة وقال إنه ما شافش خوسيه. رويس كشف إن في المنطقة دي كل 9 شهور بيختفي شاب أو 2، وبعد كام أسبوع محدش سمع عنهم حاجة. أهلهم بيوصلهم جواب أو إيميل بيقول إنهم سابوا المكان وراحوا يدوروا على حياة أحسن في المدينة الكبيرة. الرسائل دي دايما بيبقى فيها تعبير طلع في مغامرة فجأة، وهي نفس الكلمة اللي إيميجين استخدمتها قبل كده عشان تقول إن خوسيه ممكن ما يكونش مفقود وكأنه سافر فجأة بإرادته. رويز معرفش المعلومة دي غير النهاردة عشان المنطقة دي مش تبع اختصاصه، هو أصلا موجود بس عشان مناسبة عائلية، ودلوقتي بقى عنده سبب تاني يخليه يفضل. بعدها راح يشوف الضيوف اللي كانوا خلاص ابتدوا أول طبق، ولا واحد فيهم يعرف خوسيه، وكلهم أكدوا إنهم لسه واصلين البلد. ورويز كان خلاص ماشي. واحد من الضيوف عزمه يقعد يتعشى معاهم، رويز وافق بس جاله سابهم ومشي عشان عنده التزام تاني. إيميجين حاولت توبخ الضيف على انفراد، بس هو قال لها إنه بيحب الإثارة وإن كل حاجة تحت السيطرة. في اللحظة دي أليس ظهرت عند الباب الخلفي وطلبت تشوف مايك. إيميجين بتاخدها على المطبخ وبتقول لريان يتخلص منها. أول ما إيميجين تمشي أليس بتسأله ليه الست نادته يا مايك.
ريان بيشرح لها إنه بيحل محل صاحبه عشان مايك رجع بريطانيا. أليس بتتفرج على ريان وهو بيطبخ وبتسرق شوية قطع لحمة وبتلاقيها طعمها حلو قوي على الترابيزة. الطبق اللي بعده بيتقدم. رويز بيسأل أسئلة عن رحلة الشغل بس الضيوف متدربين يعرفوا يردوا يقولوا إيه. في المطبخ أليس بتلاحظ دم في الصوص وبتسأل عن مايك تاني بس ريان بيرد عليها بطريقة غامضة وهي خلاص هتمشي. بتلاحظ إن ريان لابس الساعة اللي مايك المفروض عمره ما كان هيرجعها له. شكلها مرعوبة وهي خارجة وإيميجين بتلاحظ ده فبتبعت موريس وراها. هو بيكتشف إن عربيتها مش راضية تشتغل فبيعرض عليها يوصلها للفندق لو استنت شوية. في الوقت ده ريان بيسأل إيميجين عن الشيف الوحيد اللي قدر يسيب الوكالة. إيميجين بتشرح إن دي كانت كذبة قالوها لباقي الموظفين. الشيف دي فعلا بقت هي العشاء في واحدة من المناسبات وبتأكد إن مفيش طريق للخروج. ولما تقدم الطبق اللي بعده رويز اتبهر جدا باللحمة والضيوف كانوا مستمتعين قوي وهما بيتفرجوا عليه وهو بياكل ابن أخوه. ريان اتندى على الترابيزة عشان يباركوا للشيف ورويز فضل يسأل هو أكل إيه لأنه مش عارف نوع اللحمة. ريان وهو متوتر أقسم إنها لحمة خنزير ورويز كان شاكك. فواحد من الضيوف قال إن الشيف الشاطر يقدر يخلي أي حاجة طعمها جديد. دلوقتي جاء وقت تقديم اللسان بس لما ريان قطعه اكتشف إنه خوسيه كان عنده مرض جلدي وبما إنهم أعلنوا إنه ساشيمي بمعنى مش مطبوخ مش هيعرفوا يخبوا اللي فيه. هو كان عايز يعمل حاجة تانية بس اللسان كان طلب مخصوص فمش هيقدروا يغيروه برضه. في اللحظة دي أليس دخلت المطبخ وزهقت وهي مستنية موريس وعايزة تطلب تاكسي. إيميجين سألتها لو معاها حد وأليس شرحت إنها مسافرة لوحدها وده خلاهم يفكروا في فكرة. بعد شوية الساشيمي اتقدم على لسان أليس. ريان جاب لرويس طبق فيه بس السوربيه وكتب له رسالة مخفية على معلقة بيطلب منه يقابله في الحمام. قفلوا الباب كويس قبل ما يتكلموا وريان قاله كل حاجة وده خلى رويز يرجع. بعد كده رويز قال للكل إنه لازم يمشي البيت وعمل نفسه ماشي بس في الحقيقة اتسلل ورا ريان للبيسمنت السري وهناك شاف جثة أليس ورأس خوسيه. وقتها رويز افتكر إنه سايب موبايله بيشحن جوه ومش فاكر رقم جاله عشان يتصل بيه من موبايل ريان فقال إنه هيستنى لحد ما ريان يرجع له موبايله. وهو راجع للبيت كل الضيوف شافوا ريان عشان كانوا بيغادروا. موريس سأل ريان كان بيعمل إيه في الجنينة وريان عاوز يتلاعب. قال إنه كان بيشرب سجاير وهو مستعجل يدخل جوه عشان يدور على التليفون. موريس اللي مش مطمئن راح لأبو ولقى رويز اللي اتقتل على طول بمنشار. ولما ريان رجع موريس قال له إنهم هيضطروا يقضوا الليلة يشيلوا كل اللحم من الجثث وبنشوف الرجالة بيقطعوا اللحمة عشان يسلقوها وبيرموا المية الوسخة في البحيرة. إيميجين بتكتب إيميلات وبتتظاهر إنها الضحايا بتقول لعائلاتهم إنهم سابوا البلد. الليلة دي ريان مش قادر ينام خالص وفي الصبح إيميجين بتقول له إن الضيوف حبوا أكتر من أي وقت فات. بقى عنده طلبات كتير لمناسبات وده بيأكد إنه شيف أحسن من مايك. ريان مش شبعان ولا حتى ناوي يفطر وفجأة موظف من الوكالة بيحقنه بشريحة GPS في رقبته. إيميجين قالت له إن الشريحة اللي فاتت بطلت تشتغل وده غريب عشان الشرائح دي المفروض تفضل شغالة لحد ما تموت. ريان كان قاعد بيسأل نفسه هما كانوا عارفين الحقيقة من البداية وفي نفس الوقت قرر يقابل إيميجين في أفريقيا بعد شهر عشان الحدث اللي جاي. في الجراج الموظفين كانوا ولعوا في عربية مايك وفي المطار ريان كان قاعد مستني رحلته يرجع بيته وهو بيشرب حاجة. واحد كان قاعد معاه يناقش ويقول له شغلك إيه فريان رد عليه بكل بساطة إنه بيسافر لبيوت الأغنياء ويطبخ لهم والراجل فاكر إنه عايش أحلى حياة ممكنة. وبكده يكون فيلمنا انتهى. شكرا على المشاهدة ومتنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة واستنونا في الجديد. سلام.